استأذنك بس احنا معانا الاستاذ مصطفى الجندي النائب السابق. انا مسجل استاذ مصطفى، اهلا بيك. اهلا بيك يا فندم، اهلا بحضرتك وبضيوفك. انت حضرتك في التحرير ولا فين يا استاذ مصطفى دلوقتي؟ ايوه في التحرير. في التحرير، ايه الوضع حاليا في التحرير يا استاذ مصطفى؟ والله الوضع ان الشعب المصري نزل في ذكرى 25 يناير لاستكمال ثورته التي تم سرقتها اولا من المجلس العسكري وبعد كده مع الاخوان والدستور والشعب المصري نزل يستكمل ثورته. الشعب المصري اللي حلم ان الثوره دي هيلاقي فيها لقمه عيش، لقى الدنيا كلها بتغلى وياه والحياه لا اتغيرت الى اسوأ ولم تتغير فيها اي شيء. لقى ان الدنيا شغاله، ان دي جماعه واللي هو تبع الجماعه يبقى تبعنا واللي مش تبع الجماعه ما يلزمناش، ولازم اقرب من الناس اللي قريبين مني وما بثقش في حد الا الناس دي. بحاصر دستوريه، بطلع اعلان دستوري بالليل، بعمل دستور نفسه بالليل، بطلع دستور ليه؟ يعني كل ده، كل التراكمات ديت الشعب النهارده نازل بيقول يا تسقطوا هذا الدستور وتحاكموا الولاد اللي قتلوا عيالنا في الاتحاديه والمجرمين اللي قتلوا عيالنا في الاتحاديه، يا اما احنا مكملين ثورتنا لغايه ما نسقط اي انسان هيقسم هذه البلد. يعني ايه المطالب بالتحديد يا استاذ مصطفى اللي النهارده الناس هتقعد في التحرير عشانها؟ يعني هو اسقاط الدستور فقط؟ لا، في التحرير الناس مش هتقعد، امهاتنا واخواتنا اللي موجودين في التحرير مش هيقعدوا كتير. لازم يسقط وترجع الدوله ويرجع القانون. الدوله تم اغتصابها بمحاصره المحاكم وبتعيين النواب بالليل وعمل ايه. هو في ايه؟ البلد دي مش هيحكمها يا جماعه، البلد دي هيحكمها مصري لكل المصريين. البلد دي قامت فيها ثوره عشان المصريين يعيشوا باحترام، يلاقوا لقمه العيش مش بكبون وثلاث رغيفه. طب ثانيه واحده يا استاذ مصطفى، معايا الاستاذ محمود البربري عاوز يعلق على كلام حضرتك. معلش يا استاذ مصطفى، انا اللي اراه للشعب المصري من حقه اللي هو ينتفض ومن حقه اللي هو يثور ومن حقه اللي هو يعترض، ولكن هل هو الشعب المصري دلوقتي اللي بيحرق مقرات الاخوان وهو اللي في شارع الشيخ ريحان في مناوشات بينه وبين الداخليه، واللي هو في اسكندريه وفي تاهب من الجيش وفي درجه قصوى في الجيش دلوقتي بسبب المناوشات ديت؟ هل هو ده الشعب المصري اللي حضرتك بتاكد؟ اتفضل. هو الشعب المصري دوت اللي كسر السجون وفتحها وخرج الناس ايام 25 يناير. الشعب المصري برضه هو اللي هرب الناس. الشعب المصري ولا كانت عصابات؟ يا فندم انا بتكلم عن المشهد دلوقتي، انا بتكلم عن المشهد الحالي. نسمع تعليق استاذ محمود. السبب ان احنا قسمنا الشعب يا استاذ، قسمناه، ده مسلم وده تبعي وده كافر وده ليبرالي، قسمناه على المنابر لما المشايخ يطلعوا يكفروا الناس، قسمناه لما رئيس الجمهوريه يطلع على منصه اتباعه، قسمنا الشعب واحنا بنحصد هذا التقسيم، والشعب ساير النهارده لانه رافض هذا التقسيم. البلد دي مش هتتقسم. طب استاذ مصطفى، انت شايف ازاي نخرج من هذه الازمه في ظل الاوضاع الاقتصاديه المترديه اللي احنا محتاجين نطلع خطوه لقدام؟ انا مش هشتغل بالامر الواقع. اللي انتوا عملتوه غلط، اللي انتوا عملتوه من اعلان دستوري غلط، من تحصين الرئيس غلط، من تحصين الاحكام غلط، من محاصره الدستوريه غلط، من ان انتوا تاخدوا الدستور بهذا المنطق غلط. لازم الغلط يرجع عشان نمشي قدام، لكن احنا مش هنمشي بامر واقع. خلاص خلصنا وعجله تدور. عجله تدور يا مسلمين. اذا كان ربنا بيقول مش هتدور الا بالقصاص، ولكم في القصاص وحياه يا اولي الالباب. يعني مفيش عجله هتدور الا لما حق الغلابه يجي وحق الناس اللي استشهدت يجي، ونعرف مين اللي موتهم من فوق المنابر ومن فوق المباني، ونعرف مين اللي قتل عيالنا. هو ده. طب حضرتك شايف ان احنا ازاي نخرج من الازمه لكي يستمر طريق الثوره في ظل حلول يرضى عنها جميع الاطراف؟ فان عدتم عدنا. اسحبوا هذا الدستور الشائن الذي لن يطهره ولا استفتاء ولا 100 استفتاء. اسحبوا هذا الدستور وحاكموا الجماعات اللي نزلت قتلت عيالنا في الاتحاديه. يا استاذ مصطفى، نسحب الدستور ازاي وحضرتك نزلت استفتيت عليه؟ طب انت حضرتك ما قلتش كده قبل الاستفتاء؟ هو الاستاذ محمود البربري بيقول يعني انت حضرتك نزلت استفتيت عليه ازاي؟ جبهه الانقاذ
نزلت استفتت هو على أنت حضرتك الدستور كنت وتم بتستفتي عليه الحصول على لما النتيجة ما الاغلبيه وبالتالي اقر الدستور. يا فندم النتيجه عشان ما رضيتش الناس دلوقتي بيقولوا الاستفتاء فيه مشكله. طب هم نزلوا استفتوا عليه ليه؟ ما كنت تعترض من اول ما تنزلش. مين اللي نزل؟ 80% من الشعب المصري. يا فندم انت حضرتك اعلنت بجبهه الانقاذ هتنزل تستفتي على الدستور ليه؟ الدستور ده الشعب اللي استفتى عليه. الشعب قال كلمته. لا في اعباط ولا في نوبه ولا في حاجه. يا فندم الشعب قال كلمته، ولا انا ولا حضرتك نقدر نتكلم في القصه دي. الشعب قال كلمته على الدستور، خلاص الموضوع خلص. ولا انا اقدر اتنازل عنه ولا حضرتك بتتكلم باسم الشعب. 2010 الشعب برضه كان بينزل وبينتخب. مين اللي قال كده يا فندم؟ يعني انت بتقول ان النظام اللي فات كان كويس؟ ما تقوليش يا فندم النظام اللي فات كان كويس، كانت الانتخابات كويسه في الاول. قاضي على 7 صناديق و6 صناديق ومش قادر يبص عليهم. ما تقوليش الشعب نزل. لما القضاء يبقى متقسم ومفيش اشراف قضائي كامل على الانتخابات ما تقوليش الشعب نزل. يا فندم حضرتك يا فندم الاول قلت اللجنه فيها مشكله، الجمعيه التاسيسيه فيها مشكله، وبعد كده اعترضتوا على الجمعيه التاسيسيه وقلت لا الاستفتاء فيه مشكله، وانتوا اللي قلتوا ننزل الاستفتاء وننزل نقاطع. ارجعوا هي دي جوه حضرتك في الشارع يا فندم. ارجعوا قبل فوات الاوان. انا بقولها لكم نصيحه الاحزاب تنزل تشتغل في الشارع. الاخوان عامله مشاريع دلوقتي خدميه في الشارع، انزلوا اشتغلوا في الشارع. اشتغل في الشارع وانتوا بتختصموا دستور ثوره. دستور ثوره. طب استاذ مصطفى، احنا دلوقتي برضو نريد العبور من هذه الازمه، مش عاوزين يبقى ما هو كده هيبقى في طرفين ومصر مقسومه شطرين. هنستمر على كده مش هنطلع من هذه الازمه. احنا عاوزين حلول نطلع بيها من هذه الازمه. مش اللي حرموا الثوره وخروج الحاكم هم اللي يكتبوا الدستور، مش اللي حللوا الديه للشهيد هم اللي يكتبوا الدستور. الشعب ده كبير قوي عليكم والبلد دي كبيره قوي عليكم. وليه حضرتك تكتب انت الدستور؟ مين اللي يقول لك اكتب؟ المال انت حضرتك انت معترض عليه، قول لي الاعتراض. انا عاوز امسك نقطه معترض حضرتك عليها. خلي الشيخ عفت اللي يكتبه، مش اللي حرم الثوره هو اللي يكتبه. يا فندم الناس كتبت الدستور والشعب استفتى عليه. الشعب ده مش جاهل، الشعب قرأ الدستور والناس قرأت الدستور واستفتت عليه والنتيجه طلعت 65%. ممثله للشعب. رئيس الجمهوريه وقف في البرمونت وسط الثوار وقال هذا الدستور، هذه الجمعيه انا هغيرها، وقفوا معايا الثوار وحنس مع الثوار ولم يوفي بوعده مع الثوار ولم توفوا باي وعد وتكذبون طول الطريق. لا حول ولا قوه الناس كلها شايفه انتوا بتعملوا ايه. هي دي المشكله. يعني استاذ مصطفى، طبعا اليوم هو عيد الثوره وكان الجميع يعني ليسوا فرقاء وكانوا اشقاء، وهذا ما انجح الثوره. احنا برضو انا هطرح عليك السؤال الاخير، كيف الخروج من الازمه في حال يرضي جميع الاطراف؟ اتقطع الارسال. بنشكر الاستاذ مصطفى الجندي النائب البرلماني السابق. نرجع تاني للاستاذ عمرو، انت من الطرف الذي اعتقد يؤيد الاستاذ مصطفى. اطرح عليك نفس السؤال. يعني انا بالمناسبه انا كنت عضو في جمعيه التاسيسيه وانسحبت ضمن المجموعه اللي انسحبت في الاخر، وكان الاستاذ علي بيتكلم على الحد الادنى والحد الاقصى للاجور، ودي من المواد اللي كان عليها مشكله داخل حتى الجمعيه التاسيسيه اللي اتكلموا على الحد الادنى وفرغوا في الماده اللي تم اقرارها، فرغوا تماما الحد الاقصى اللي اتقال في حد ادنى للاجور وحد اقصى